بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بحضراتكم في قناة شوال البيع في الاسكندرية في مدينة 6 اكتوبر العجمي شاطئ النخيل. هنقدم النهارده لحضراتكم عرض مميز جدا، شقه وجه بحري، 3 غرف نوم و2 حمام في عمارة ممتازة، برج ممتاز، حارس خاص بالعقار. بسم الله ما شاء الله، موقع سكني. عرضنا بالطابق الثامن، اسانسير. نطلع مع بعض نتفرج على العرض. مدخل العمارة، بسم الله ما شاء الله. اسانسير. مدخل شيك وممتاز، بسم الله ما شاء الله. نطلع مع بعض نتفرج على العرض. الاسانسير من الداخل، اسانسير كبير، بسم الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مدخل الشقة، بسم الله ما شاء الله. باب مصفح، مطبخ أمريكاني، خلاطات جديدة، شغل جديد، أول سكن، reception، reception كبير، بسم الله ما شاء الله، متشطبة سوبر لوكس، جاهزة على الفرش، حمام، بسم الله ما شاء الله، بلكونة ألمونتال، شباك، شقة تشطيبها سوبر لوكس، بسم الله ما شاء الله، reception من زاوية تانية. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. طرق التوزيع للغرف، غرف نوم كبيرة، بسم الله ما شاء الله، متشطبة gypsum board بألوان راقية وممتازة، حمام، والغرفة الثانية، بسم الله ما شاء الله، غرف نوم كبيرة، شقة سكن، بسم الله ما شاء الله. الغرفة الثالثة، ربنا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. شقة جميلة وموقع ممتاز. بلكونة وجه بحري على بعد 3 دقايق مشي للبحر، بسم الله ما شاء الله، موقع ممتاز على شارع رئيسي، الرؤية من البلكونة، بسم الله ما شاء الله. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. شقة بسعر مميز جدا، متشطبة سوبر لوكس، بسم الله ما شاء الله. وبكده بيكون عرضنا اكتمل. نتكلم مع بعض على تفاصيل الوحدة بالكامل. عرضنا النهاردة من قناة شوال البيع في الاسكندرية في مدينة 6 اكتوبر العجمي شاطئ النخيل. بنقدم لحضراتكم شقة بالطابق الثامن علوي، برج ممتاز، 10 أدوار. عرضنا بالطابق الثامن، اتحاد ملاك وحارس خاص بالعقار، مدخل مميز، بسم الله ما شاء الله، شقة وجه بحري، مسجلة كاملة المرافق، مية وكهرباء، بنستلم آخر فواتير كهرباء ومية بتاريخ اليوم، بسم الله ما شاء الله، على بعد 3 دقايق مشي للبحر، مكونة من 3 غرف نوم كبار و reception كبير ومطبخ أمريكاني و2 حمام، تشطيب أول سكن، بسم الله ما شاء الله. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. المساحة الإجمالية للشقة 130 متر. السعر الإجمالي 980 ألف قسط على سنة، بندفع 50% و50% على سنة. وخصم خاص في حالة الكاش. بسم الله ما شاء الله. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. عرضنا النهارده مميز وجميل جدا، والاستلام فوري. شقة بالكامل تشطيب سوبر لوكس جاهزة على الفرش. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. داخل المكان كان معكم ابو محمد صاحب قناة شقق البيع في الاسكندرية في مدينة 6 اكتوبر العجمي شاطئ النخيل. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعمونا بلايك والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد ومميز مع شقق البيع في الاسكندرية. اشوفكم ان شاء الله على خير في عرض جديد وشقه جديدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.